السلام عليكم. كنا اتكلمنا عن الرطوبة وعن مشاكل الرطوبة. النهاردة هنتكلم عن الخامات وتقسيمها بالنسبة لتأثرها بالرطوبة. فاحنا عندنا نوعين من الخامات، نوع اسمه hygroscopic material اللي هي المواد الشرهة للرطوبة، ونوع اسمه non hygroscopic material اللي هي مواد غير شرهة للرطوبة. الهيجروسكوبيك ماتيريال او المواد الشرهة للرطوبة زي ايه؟ بولياميد، بوليكربونات، ABS واكريليك. المواد النون هيجروسكوبيك ماتيريالز اللي هي الغير شرهة للرطوبة زي ايه؟ بولي بروبلين، بولي ايثيلين، والبي في سي. النون هيجروسكوبيك ماتيريالز او المواد الغير شرهة للرطوبة، الرطوبة بتأثر فيها بشكل خارجي. يعني لو اعتبرنا ان حباية الخامة زي اي دي مثلا، فالرطوبة بتغلفها من الخارج وليس من الداخل، فتبقى الرطوبة محاطة بها من الخارج. اما الهيجروسكوبيك ماتيريالز اللي هي المواد الشرهه للرطوبه، فالحقيقه الرطوبه مش مجرد انها بتغلفها من الخارج، لا، ده الرطوبه بتعمل روابط مع جزيئات الخامه، فيبقى كانها بتدخل جوه الخامه وتعمل روابط مع الجزيئات الخامه نفسها، فتبقى اكثر التصاقا بيها. لو اعتبرنا ان دي حبات الخامه، فتبقى الرطوبه بتغلفها من الخارج زي كده. اما الهيجروسكوبيك ماتيريالز اللي هي المواد الشرهه للرطوبه، فلو بصينا تحت المجهر وشفنا سلسله الروابط بتاعتها، السلسله الجزيئيه بتاعتها، هنلاقيها بالشكل ده تقريبا. لو اعتبرنا ان الكور دي هي جزيئات الخامه والروابط بتاعتها بتبقى بالشكل ده، هنلاقي ان الرطوبه متحده معاها بالشكل ده. انا هستفاد ايه بالكلام ده؟ او افرقها ازاي؟ او هعرف ازاي الفرق ما بين الهيجروسكوبيك ماتيريالز والنون هيجروسكوبيك ماتيريالز؟ الهيجروسكوبيك ماتيريالز المواد الشرهه للرطوبه هي اللي بيبان فيها جميع عيوب الرطوبه اللي اتكلمنا عليها في الحلقه اللي فاتت، سواء ظاهره او غير ظاهره، وخصوصا طبعا العيوب الظاهره. اما النون هيجروسكوبيك ماتيريالز المواد الغير شرهه للرطوبه، فهي اللي ما بيبانش عليها العيوب الظاهره، بيبان عليها العيوب الغير ظاهره بس. وفي رايي ان دي المواد اللي خداعه. ليه خداعه؟ لان اغلبنا ما بيقتنعش ان هي محتاجه تجفيف. تيجي تشتغل بالهيجروسكوبيك ماتيريالز، مواد زي مثلا بولي امايد، بولي كربونيت، اي بي اس، ايا كان، يقول لك دي تتجفف، انما دي مش محتاجه تتجفف. تشتغل بولي بروبلين مش محتاج تجففه. طيب انت مش محتاج تجففه عشان ما بيبانش عليه العيوب الظاهره. طب بالنسبه للعيوب الغير ظاهره، بالنسبه لقوه تحمل المنتج، بالنسبه للبخار اللي تحت درجه حراره عاليه جدا اللي هيكسر روابط البلاستيك ويخليه اضعف، بالنسبه لزمن التحضير زي ما اتكلمنا المره اللي فاتت، المواد اللي هي مش مجففه بتاخد زمن تحضير اطول، محتاج الشوت ويت يكون منتظم، محتاج تخلي فيه انتظام في الحقن، محتاج وزن المنتج يكون منتظم معاك. كل ده مش هيجي غير بالتجفيف. فالتجفيف له فوائد كتيرة جدا وبيخليك تتجنب مشاكل كتيرة جدا وعيوب كتيرة جدا من عيوب الرطوبة، وإن ما كانتش ظاهرة فهي غير ظاهرة، فلازم أنا أشوفها بطريقة تانية. ما اكتفيش بإن أنا أشوف التشبيح وأقول دي فيها رطوبة، لا، محتاج إن أنا أشوف حاجة تانية، أشوف انتظام الحقن، أشوف زمن التحضير، أشوف معدل الإنتاج. كمان عايز أقول حاجة، النون هيجروسكوبيك ماتيريالز اللي هي المواد الغير شرهة للرطوبة دي الأسهل في التجفيف، يعني ما بتحتاجش ساعات كتيرة في التجفيف، مثلا ساعتين 3 أو على حسب المادة يعني. أما الهيجروسكوبيك ماتيريالز فدي اللي محتاجة زمن أطول في التجفيف وبعض ساعات حرارات أعلى كمان في التجفيف عشان تقدر تفك روابط الرطوبة من جزيئات الخامة نفسها. وبكده قدرنا نفرق ما بين الهيجروسكوبيك ماتيريالز والنون هيجروسكوبيك ماتيريالز، المواد الشرهة للرطوبة والمواد الغير شرهة للرطوبة، وأنواع الخامات هنا وأنواع الخامات هنا، ومدى ارتباط الرطوبة وتأثيرها على كل خامة من الخامات دي أو على كل نوع من الأنواع دي. وأرجو أكون أضفنا حاجة النهاردة، وإلى لقاء مرة تانية إن شاء الله.